ها برشلوني، شبيها برشلونة؟ اويلي داقرتكم برشلونة. على العموم ترى انا رياليه رياليه تراني، بس احشيك حق الله. التقيكم اليوم كل يوم على صاله الموالي الملكية الكراده، ساحة التحريات، مجاور كباب اربيل. وحق خطيه حتى ابو كباب اربيل شرد اليوم من ورا برشلونة والريال، خطيه. ايش قد فازت برشلونة؟ 4 بعين العدو. ايش قد؟ 4 ضرب وهرب. ايش طالع اليوم؟ شنو هالحذاء؟ شنو هالجمال؟ اي غير برستيج، غير نريد نضغطهن شوية. ليش انه فدنا تعبانات مضغوطات حيل؟ ما عندي شغل وعمل غيرك؟ وش تشوف؟ ايه والنهار كله يلزقن تلزق. ايه وهاجمات عليه، انت وش تشوف؟ هسه وين ينتظروك يوميا؟ هسه احنا ما علينا بوش تشوف، اهم شيء جمهوري ينتظروني بصاله الموال الملكية. وين صايرة؟ هي غير تموت، غير دقرتهم. وين ساحة التحريات مجاور كباب اربيل بالكراده. انتظركم والما يجي شنو؟ هو الخسران. برشلونيه عيني، ايش بيكم فرحانين بالاربعة؟ ترى الدنيا دواره، يجوز الريال يقولون. انا ترى مو حزاتي، انا بالنسبة لي طفوا مالتك الجوال، انا بالنسبة لي انسانه رياليه رياليه رياليه، حتى لو ريالي صفر انا همتين وياهم للوحه حبيبي، مو مصلحجيه. ايش بيكم البرشلونيه ولا فزتوا 4؟ ابقى رياليه وش اقول؟ خيبه انا ريالي من جابت امي، انا ريالي على الموالي الملكية، ريال عمي، ريال مدريد، مدريدي ريالي. ها؟ يقول له انا ريالي، انا ريالي مو لعبه شعاب، ولك انا ريالي، انا ريالي من جابت امي، وجاكم هذا الما يهاب الموت، وهذا المعدل منو؟ الريالي. حتى لو برشلونة تفوز 100 تبقى الريال. okay حياتي، شكرا. الملكة عصفورة بغداد.